نقراش، ما كذبش عليكم. اول مره غنعترف بالاعتراف، انا هاد الويكاند ما قدراش نشوف شي حاجه اللي غتخرجني على عقلي حتى لاندي، ونشوف اش كاين. دايوغ راه شوفوا لي زاسوسياسيون راه كيتبعوا كلشي، البوليس كيتبعوا كلشي. واش نتوما نو فو با لي ريغارد؟ باوي واش يسحب لكم دابا ملي كطلع فيديو هكا الامن الوطني ما كيتفرجش؟ هذا عار واش كيسحب لكم بان البوليس ما كيشوفوش؟ البوليس كيشوفوا اي حاجه كدوز في لي ريزو سوسيو، غير تدخلوها لراسكم. راه ماشي انا ولا انت ولا انت ولا انت اللي غادي نحركوا الامور، الامور كتحرك الشنطه. ولكن باش نكون جايه الناس وباغا كنقول نهار السبت غادي نرتاح. دوزت هاد لي سيمين كاملين اللي دازو ستريسي، جيتي ستريسي، وقلت غادي نعطي الويكاند هذا ديالي الجمعه والسبت والحد ديالي، غنتصنت لعظامي. il faut sauver cette brave fille. انا je ne peux pas la sauver. هادي راه دولة قانون، سيري حيدي الوالده شوفي الا ما جراو عليك. وحق الله العظيم مثلا نجمعوا حنايا ونمشيو ندقوا نقولوا نخرجوا لنا البنت، لا، كاين القانون، كاينه مسطره قانونيه كتبع، كاينين لي زاسوسياسيون ديال حمايه الطفوله اللي غادي يتكلفوا بالموضوع، اللي يتكلفوا بالموضوع. راه ما كدوش 24 ساعه اللي ما كي. الحمد لله على لي ريزو سوسيو il règle beaucoup de problèmes. Les réseaux sociaux sauvent beaucoup de personnes. J'espère qu'ils vont l'aider, c'est sûr. انا راه من قبل وانا كنعيط والله العظيم الا جا ابلي دي جون تري امبورطون كنتسنى لو روتور ديالهم. انا ما نقدرش نشوف لانني نقدر نبقى عرفتي نقول لكم لا فيغيتي، نقدر ناخذ ان سومنيفير ونبقى نعسى يومين حيت ما غنستحملش داك الحريق، ما غنستحملش ديك العافيه اللي كتشعل فيك، ما غنستحملهاش. لا كاينين الجمعيات، والله الا كاينين الجمعيات، وما تكونوش تاني بيسيميست لهاد الدرجه. ها نتوما دون ان جور او دو غادي تشوفوا بانها يعني غياخذوا لها بحقها، كونوا متاكدين. انا متاكده غتاخذ لها حق. Je suis certaine, ça ne peut pas continuer comme ça. Je suis fatiguée, ما نكذبش عليكم. يلا كيسكو جو بو فير تريلي. ونقول لكم واحد القضيه بحال هاد البنيته، ما tu peux pas sauver toute la misère du monde. Prends du temps pour toi, t'as bien fait. C'est exactement ce que je me suis dit hier. قلت الا تفرجت هاد لا فيديو غنتصطا غيتحرق ليا قلبي. qu'est-ce que je peux faire maintenant? rien. qu'est-ce que je peux faire demain? rien. جاي انني نعيط وندير التحريات ديالي ونسول الناس اللي كنعرف يعطوني الابديت ديال اش واقع، ولكن باش نزيد على راسي ديجا لا في ني با سامبل، غيان ني فاسيل. ربي كبير. نتوما والله الا كتنساو بان ربي كبير. راه المشكل اون با لا بين دو مور او ماروك. راه نهار تحكم بالاعدام لهداك السيد، داك الحياه ميم با داك الميكروب اللي تعدى وقتل داك الوليد ديال طنجة. راه دويت مع عمتو، قلت لكم انا عمتو راه كنهضر معاها وكنت كنشري من عندها الحلوه باسكو عمتو كتصوب الحلوه وكدير شباك يضرب لي، كنت كنتقدم من عندها هي باش انا بوستيتو عندي. انا جو نو بوست با شي موا شي مشكل الا ماشي لا فامي اللي تواصلوا معايا. داكشي علاش انا كنت تبعت داك الوليد عندنا، كون ما كنتش عمتو ووالديه اللي يزيتي داكور انني نبوستي دي انه اختها ما كنتش غنديرها. فراسكم راه بنادم واعر يقدر يتقلب عليك. شحال من فاك كتصيفط لك تقول لي هاد البنت راه اختفات في ما عرفت فين، عفاك بوستي والديها ما قالوش لي حطيت صورتها ما نحطش، يلقاو البنت والغد لي يدعوني انا يقول لك حطيتي تصويرت بنتنا عندك في لاباج. بنادم واعر، اتونسيون، بنادم واعر ومجبد وصعيب. اي دونك هاد لو كريمينال اللي تعدى على عندنا وقتلوا الله يرحم الوليد، ما كاينش الاعدام هنا في المغرب، غادي يبقى افيف محبوس. سيبه بزاف ما عرفتش اختي. جو سي بلو كوا بونسي، ما نكذبش عليك. جو سي بلو كوا بونسي والله. اي كوم جي بور بور ما سونتي مونتال في هاد يومين قلت جو تمبوريز، جو نبو ريان فير. شوفوا لو كان تعرفوا
راه ما كايناش غير هاد البنت بوحدها ايمان اللي واقع لها هكا، راه المئات وعاد الالاف في العالم. الا جيتو ديروا عقلكم في توت لي كاتاستروف اللي كيعيشوا لي زونفون في توت بيي بنا حنا هنايا، غتبقاو تدوروا في عينيكم والله العظيم، تبقاو تدوروا في عينيكم حتى لدوما صلاح، دوما بعاد عليا دوما. كو بونسو دو كلاصاج ديليف غادي نديرو بيانتو، غادي نديرو. ودي راه القضيه عندها عام وعمها عطاوه البراءه، شوفي غير القانون كي داير. ودابا كتجبدوني، الله يعطيكم الستر، خلوني ندوز الويكاند مزيان وسط السيمانه نتشكك على الموضوع، نسول ما ليا وما عليا، اش نقدر نقول واش نقدر ما نقول. باسكو كنعيط للمحاميه ديالي كنسولها كنقول لها فين نحبس وفين نقدر ندوي. مراد القاتل ديال عدنان تحكم بالاعدام، ولكن الحكم ما كيطب يعني ما كيتعدمش، هو راه محكوم بالاعدام وغادي يبقى مؤبد، ولكن يباس با الاكت. هادشي رانا دويت مع عمه الولد وهي اللي اكدت لي هذا الموضوع. ودابا شحال هادي مني كنوض كنعربط على المغتصبين وكنقول لكم مالوغوزمون جو تروف كو لا لوا ني با اسي سيفير. كاينه ولا ما كايناش؟ ومن بعد كينوضوا كيقلبوا عليا الفيستا، كاين ماشي مشكل حتى وسط السيمانه ونسول المحاميه ونقاد الاسئله ديالي ونقاد لو سوجي ديالي ونطلع لكم المنصه ديك الساعه. لويزات من عند لو كونطوار دارجون، كنت باغا حتى لغدا نحط لكم واحد لاباطا تارتيني ديال الشوكولات غاليري مانيفيك. Le malheur, c'est que la petite s'est fait tabasser par sa famille après la diffusion de sa vidéo. Mais qu'est-ce que tu crois? راكم في المغرب. بونجور المغرب، بلا ما نهضر على المصادر ديالي، كيكون واحد العائله مثلا، بلا ما نهضر على فين كيوقع هادشي اكدتو لي واحد الطبيبه الله يذكرها بخير. مثلا كيكون لا ميزون فاميليال والولاد كيكبروا وعايشين في دار وحده مع باهم ومع امهم، ياك الولاد كيمشيو يخدموا في بلدان اوروبيه وكيخليو العيالات اللي كيتزوجوا بهم في المغرب، ياك شكون اللي كيدير عمليه الاخصاب ديال دوك الدريات اللي كيبقاو في المغرب؟ البو كينوض المرت ولدو في هذا البيت هذا الشهر، السيمانه اللي من بعد كينوض المرت ولدو الاخرى، وكلشي كيحمل وكيولد، والاخر كيجي من فرنسا مره في العام كيلقى مرته والده ما كيتسائلش واش ولدو ولا اخوه. اقسم لكم بالله الا المصدر عندي موثق بلا ما نقول المدينه. ولا كيكون داك خوهم الكبير رجع من برا، وحق الله العظيم كيكونوا عيالات الخوت ولا عيالات الولاد تماك كينوض كيستعمل هادي ويستعمل الاستعمال. وحتى وحده ما كتهضر، باسكو الا جات تهضر غطيح الروح، وداكشي بينهم فيهم. هو كيجي كيلقى مرتو والده ما كيحسبش 9 شهور كان ما كانش، باه خو الكبير وهي ما كتقولش. هادشي كاين وموجود، هادشي كاين وموجود مالوغوزمون. وي تو تافي، ويلي قسما بالله اختي سميره الداودي العزيزه. Non, la fille s'est pas fait tabasser après la diffusion, c'est du fake. La vidéo a été tournée bien avant les faits. Tu vois, Hatim, c'est pour ça que je dis ما كنبقاش نتبع ce que j'entends sur les réseaux sociaux. كاينه حاجه وحده، j'ai des amis qui peuvent me donner l'affaire de A à Z. اللي كاين ميرسي صافي سالينا. لا هاد لي بوكل ديالي سي با دو لور، سي دو لارجون مشلب بالذهب من عند لو كونطوار دارجون، راه هما اللي كنتعامل معاهم. سي فريمون نول سكي سباس. وباقي حتى لدابا البنات كيتفيولا وكيفيوليها دابا في 2021 كيشدها باها ولا يشدها خوها ولا عمها، تمشي تقول لها ماما ضرب عليها بسلخه. هادشي الا ما قالتش لها واش كنت نقول لك ما تدوريش حداه، وتضرب لها بتقريص المسائل تقول لها نقول لك ما تبقيش تلعبي حداه. كتولي انت عندك 8 ans 6 ans 5 ans، قلت لك ما تدوريش حدا عمك، قلت لي عاك ضربها لك بواحد النتفايه هذيك تبغي تهضري على الموضوع تضربي بناقص ديري بناقص.
وبقى هذاك العم ولا الخال ولا لو بير ولا لو فرير كيفيولي في جميع بنات العائله. بغيف خلينا هذا لو سوجي ما توش يمرضني. الله يعطيكم الستر. جي بوزون مي ريبوزي الويكاند. والله الا جو سوي تري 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 فاتيغي. جو سوي تري تري فاتيغي. الله يسهل عليكم. خاص غير خاص انا كنقول غير بوغ كلوتوري هذا لو سوجي خاص يوليو دي لا لوا تولي صارمه بزاف. حيتاش باش واحد ويديروا لهم في الاخبار، يديروا لهم مع النشره الجويه، مع النشره الجويه ومع اشهار ما بين اشهار اللي اغتصب واللي قاس شي اونفون ولا دار شي حاجه بيدوفيل ولا حاجه الاعدام، باش بنادم يلا يخاف، بنادم يلا يتكيس. هذه هي الحل الوحيد. ويجيبوا لنا شي اكزومبل هادو كاملين اللي اغتصبوا الدراري الصغار وهادو كاملين اللي كيديروا هاد المصائب الكحله هادو، يديروا لهم واحد يبينوا لنا بانهم ont été sévèrement pénalisés وصافي. نشوفوا peut-être ça peut marcher. l'éducation ما كاين والو. والله لا حاتم t'as raison. حاتم dès que je viens à Paris je dois absolument te voir. Tu es le premier, non pas le premier à voir, le deuxième à voir quand je serai à Paris. يلا غنقول لكم بسلامه، تهلاو في راسكم. ما عرفتش غادي نديرو جو بونس كو بحال دابا 490 وبزاف ديال الامور اللي انا مقتنعاش بهم و بوكو دو جون بحالي ما متفقينش على بزاف د الحوايج. كوا كون ديز جو بونس كا سير ا ريان mais au moins on en parle. Alhamdoulilah, on a la liberté d'expression, on peut parler, on peut discuter, que ça avance ou que ça n'avance pas. Moi حنا داويين la prévention في les écoles. ولكن de quelle école tu parles? Tu penses que l'école publique غيديروا فيها de la prévention؟ ملي كنضل نجذب ونقول لهم راه l'école publique خاصها un changement, l'école publique خاص les profs une autre formation. ما يا حمقى وما يا كتزيد فيه واش تحب لك. راه غير المغرب هذا، غير المغرب. الدريه عندها ما عرفت 12 عام ولا 10 سنين ولا 9 سنين ومنها المئات نعاود نقولها. ce n'est pas que Imen, ce sont des centaines de filles ولا يمكن des milliers de filles par an. وانا متاكده من هذا. المهم خليوني نرتاح. الله يسهل عليكم. جو زام.